الإخوان السلام عليكم وعشر مباركة and happy Mondays كما وعدناكم. وعلى ما سمعنا داك الصحفي السبع ديال اليوتيوب قال لهم بأن المهداوي جوع الغرب، قال لك كاين المجاعة في الغرب لأن المهداوي هو السبب. ايوا حنا ملي سمعنا بحال هادشي بحال الأخبار ما قلنا غادي نجيبو هادو حاشاكم الزبوبة ديال العجل اللحوم في الباطوار، حنا غادي نجمعوهم وغادي نخلقو منهم واحد المأدوبة ونعطيوها لهم، نعاونو الناس ديال الغرب. الناس ديال الغرب هادشي نعطيوه لهم. ها هو جبناه لكم دابا كيما تشوفوا. ها انتم اخوتي، ها انتم ناري شوفوا اخوتي، ها انتم اخوتي المغاربه، ها انتم اخنوش وتحفه. ها اللي عطاكم، ها هذا كلشي باسم المواطنه. فهمتوا؟ ها حنا دابا هادو جبناهم لكم كيما تشوفوا. هادي ديال العجل، جاب الله دومونديت العجل. لما كنت دومونديت هذا الطول ناري خصني ليه تريبورتور وما عليه. فلهذا كيما تعرفوا هذا تيكون فيه ديك ريحه الزفوريه. اش نديرو حنايا؟ غادي نلوحو هنايا في الماء سخون. ها واش فيه ناري عرفتي جاتني ديك بحال هذيك. هانتوما سمعتوا اخوتي المغاربه، خذي المغاربه تهنيني قال جوعت المغاربه. ايوا قال لك جوع الغرب. هانتوما دابا هادو غادي نديروهم يتسلقوا. هانتوما تشوفوا، خصكم تشوفوا كلشي لايف. هانتوما ها هو في الماء سخون. ايوا هيا دابا اش غادي نديرو بهم؟ غادي هذا مصطفى ملتازه. يلا وراك وعاود كراك. يلا ساهموا دعموا القناه، دعموا باش ندعموا العجل اللي قتلنا. خصنا نخلصوه. دعمونا يا المغاربه، دعمونا. مانيناش هادي اش نديرو؟ غادي نديرو هذا غادي في العرض. فاش ندير هذا العرض دابا حنا هذه السنه يكونوا يستعملوا تشيبولاطا، حنا غادي نديرو لهم زيبولاطا. زيبولاطا. هذا ديال العجل غادي نقطعو صغيور وغادي نعملو هذاك صوتي ونديرو هذا ونديرو لهم في هذاك لي باييت كوكتيل ستيك. باييت ماشي يقولوا المعليش هذاك نديروه ونديرو لهم كوكتيل. هذا غادي نقطعو لنا وتصور هاك تخشي ماشي في فمك في اختك على الاولى. هو هذا الاخوان. دعموا القناه، دعموا سير كبسوا وريكم عاودوا نكرهكم. فهمتي؟ حنا انتم باقي تتبرعوا وانا خدام بالليل ماشي حشومه عليكم. غادي نسلقوه غادي نخليوه يتسلق. غادي يتسلق وملي يسالي غادي نبردو وغادي نقطعو. غادي نوريكم واش ندير. فهمتي؟ انا جبت معايا هذه فيلو بيست. هي فيلو بيست. اش يقولوا بالفرنساوي؟ راه كاتبينها بالفرنساوي هنايا ما كاتبينهاش. شالور تو لا فيل دو بات. فيلو فيل دو بات. فيلو بيست شتيها. شريناها لأن أنا ديما كلشي ولا ساهل كلشي. دابا ها هو غادي نديروهم بحال فين تقولو نتوما السيجار عندكم في المغرب. لا حنا غنديرو اسمهم نسيت هذا السميت. الله عطي لي السميه سبرينغ رول. ولكن دابا حنا ماشي سبرينغ، دابا حنا في الاوتوم نسميها اوتوم رول، نسميها زب رول. فهمتي؟ حد يقول السوسيج رولز. السوسيج رول. حنا غنديرو زب العجل رول. غادي نديرو
غادي نديرو غادي نخشو في الفورنو حتى دابا نشعلو الفورنو باش يكون واجد فهمتي. ها هو نتوما أوريكو المساخيت، وريكو دعموا القناة، ودعموا القناة. هاتي نشوفها الريحة ديالو شتي كي ولا قاصح ماشي خطر هادشي، شتي كي ولا قاصح ماشي خطر هادشي. شوف ها ولا قاصح بحال شي عود، شتيه ايوا نتوما الاخوان. بعدنا درنا واحد شويه ديال لي ليغوم، هاهي شتوها بلي شو بالفلفله حمراء، فلفله خضراء، لي زونيون. هانتوما درنا معاها الثومه، شتيهم هادو غادي نقليوهم في داك الوك هادي ديال الشيوا. وبما يطيب ودابا غادي نسرحو هادي لاباط، نسرحوها باش نوجدوها. هذاك اسمها واش تشوفو فيها. فهمتوا الاخوان. سمحوا لي انا ما تكلمتش معكم لانني انا مشغول نوجد لكم المأدوبة، لان قالوا بان سوق الغرب فيه المجاعة. قال لك الداوي قالوا بانه هو السبب ديال الفقر والمجاعة. قال لك ديك الدولة ديال الغرب. وقال لهم هذاك اسمه سي طالب، قال لك عزيز عليه الغرب. هو ساكن في قنيطرة لانه تيحس الكابا دومو ديال الكاك، تيحس الكابا هو اللي مكلف ليه بشي ديال التواصل الاجتماعي، لانه هو شويه عنده خبره ديال ديال هذا. نقولوها ولا ما نقولوهاش؟ ها ولا باش ديروا دعموا القناه، راه هادشي تقام علينا غالي. هذا عرفتي هذا قداش غالي فهمتي، ماشي غالي صاحب المهداوي، لا ماشي غالي، واحد غالي اخر. غالي فهمتي، ماشي غالي صاحب المهداوي، لا ماشي غالي، واحد غالي اخر. تكلم انا في اللايف. الو يا صاحبي، ما كاين موسى والو. يا صاحبي
كاينه موسى والو. الاخوان ما تنساوش دعموا القناه. دابا حنا غادي نديرو شويه والله معليش حيت هذا غنديرو هنا تحت الماء. هانتوما كيما تتشوفوا غادي نحيدو القشره. هذه القشره غادي نحيدوها، ملي غادي نقيو هذه ملي غادي نحيدوها ومن بعد غادي نقطعوه صغير. هانتوما تشوفوا غادي نقطعوه بحال هكا، فهمتي؟ ها واش فيه، فهمتي؟ هذا نقطعوه وغادي نحاولو نطيبوه، ولكن راه قاصح، ولكن معليش غادي نحاول نديرو شي حاجه، فهمتي؟ اسمحوا لي الاخوان، ما غاديش نبين لكم الموس لان على ما قال لي في التليفون، قال لك حيد الموس لان تيك توك ما تيبغيش الموس، فهمتي؟ واخا كشفت تي ماشي تيسحبك تخدم بيديك. ايوا حنا نتوما تشوفوا كلشي مزيره، ولكن معليش غادي نبقى. هادو غادي نستعملهم كسبيسيمن، فهمتي؟ اللي ما عندوش الوقت، فهمتي؟ الوقت الفيديو ما عندناش، فهمتي؟ باش نطولو. هادو غادي نطيبوهم مليح، وغادي نديرو معاهم واحد الصوص ديال ديال الشينوا. ايوا هانتوما
سمحوا لينا نعرف لكم بالكتف ظهري، لان ما قدرش نبين الموس فهمتي يحرقوا لنا الفيديو، فلهذا انتم نحيدوا لي هذه الجلده، لان هذه الجلده عرفتوها فين كانت، خصنا نحيدوها فهمتي. ما على بالي تعيدوا حميد. فوالا. اسمحوا لي انا ناقشت لكم هذو لي كومونتير، هذيك واحد ديروا لي ابوني، ابوني دير راسك، واش نطيبوا اخويا، نطيبوا ماشي القلاوه، نطيب الزب ديال العجل، نجي نطيبوا لكم دابا ولا كيفاش طيبوا، لان كاينه المجاعه في المغرب، ايوا حنا في الباطوه هاد الزبوبه ديال اللحوم حنا كنا نطيبهم الخوت المغاربه باش ياكلوا فهمتي.
اولا الاخوان حنا غنديرو هذه التجربه هذه صافي. ما تستعملش الموس، غادي نستعملو القصب. هانتوما غندهنو هاد الزبده بالبيض هو الاول. ها هو غادي نديروه بالزبد. الزبده ها هي، هانتوما هادو غادي ندير معاهم واحد لاصوص ديال هذاك، وغادي نخشيهم في الفورنو. وهادو باش واحد اللي عنده سنان واللي ما عندوش سنان هذا. اما هذا خصو يطيب مقدار مع السباع، وحنا ما عندناش الوقت. غادا نعطيكم واحد المثال. اما هذا ما غادي يكونش طيب من داخل، لانه خصو بالقدر مع السباع باش يلاه يرطاب يلعب. عرفتي ندير هذا، غادي باغي نوريكم هذا. غادي نديروه هاد لاصوص، غنديروها فوق. هانتوما شوفوها، ها هو نديرو هنايا ونخشمنا في الفرن. فوالا دابا نديرو واحد اخر عاوتاني، هذا تا هو نديروه، غنديرو تا هو في هذا. ولكن من الأحسن طيبوهم هو الأول بقدر شي 4 السباع، فهمتي، باش يلاه يكونوا رطاب. أما هادشي راه تنديرو لكم هذا غير شوف عرفتو شاه، فهمتي، باش يلاه يكونوا رطاب. أما هادشي راه تنديرو لكم هذا غير شوف عرفتو شاه. أما هادشي راه تنديرو لكم هذا غير شوف عرفتو شاه. هانتوما تشوفوا هذا اللي عيط لي اسمه مصطفى بو ميتر ناجور. ايوا فهمتي، مع هو كان موعد في يدو، ما صرتش كيفاش نعيط ليه، فهمتي. لكن هادشي غنديرو بجوجنا، ولكن الظروف مع هذا جابهم لي المراكشي وقيلا نهار الاربعاء، نهار الاثنين جابهم لي. ايوا مختي نهار الجمعه جاب الله خلاهم في الفريكو. ايوا نهار الجمعه مشيت عنده وقصرنا وجبتو معايا تناقشنا في الفريكو حتى اليوم. ايوا ما عنديش الوقت كيفاش نالونجي مع الاخ الميتر ناجور، لانه هو كان بغا يطيب ولكن ما صدقاتش، فهمتي. ولكن ما عليه فهمتي، غادي يجي واحد النهار غادي نطيبو. هادو غادي نشوفه
بلا ما هذا. والناس اللي ما جاوبتهمش، لان انا جاوبتهم غادي تقطع لي اللايف، فلهذا احسن يتفرجوا فيا، ومني غادي يسالي اللايف غادي نتصلوا بحدياتنا ونتكلموا. هادو غادي نخشيو في الفورنو. هادو بحال قلتي سبرينغ رول، قلتي سبرينغ رول هادوك تكون عامرين بالخضره ولا عامرين بالضب، حنا دايرينهم عامرين بالزبدي هادو. ولكن هذاك الداخلاني خصكم تطيبوه بقدر 4 السوايع، فهمتي، لانه هو شفتو كيدير. ايوا انا نقول لكم، ولكن هذاك الداخلاني خصكم تطيبوه بقدر 4 السوايع، فهمتي، لانه هو شفتو كيدير. ايوا انا نقول لكم. ايوا حنا غادا نفسروا لكم وصافي. ايوا حنا غادا نفسروا لكم وصافي، فهمتي. دابا غادي نعمل لكم شويه ديال الستور فراي باش يمشي مع هذاك. هو فين هي بلاتي. هانتوما تشوفوا الحيوان هنايا. ها هو الزيت، عندنا الزيت. كيما تتشوفوا هانتوما. خلينا نقرا الكومونتاج كانوا محمد. اسمحوا لي غادي نعمل واحد قال لكم كبيسو، قال لي واحد قال قول لهم يكبيسو وكبيسو، ودعمونا باش نجاب الله، باش نخلصوا الزبوبه. راه عليا كريدي تاع الزب، عليا كريدي. عاونونا الله يدخلوا عليكم بالرزق. البارح كنت ناعس، وكنت فيق. هذاك ام ضحى، واش هذا حمار؟ انا نقول لي حمار. هذا بغي بين الاجوله، بين الليله وضحاها ولا بسماها ولا تقول لي بين الليل والنهار، بغي يبدل اللغه الدارجه تاع الدار البيضاء، وبغي يبدل الاخلاقيات ديال البيضاء. وهذيك المره دار في هشام الصلحي قال لي حق هذه القناه ديالي محترمه، والمشاهدين هما فيهم شحال فيهم شي 7 8 باغيين يتفرجوا، والمشاهدين ديالي حقا ما تيبغوكش تدخل قدامهم. هذا حمار هذا ديري. والبارح دخل داك الدري، اسمو داك الدري ديال الالمان، مروان لطفي، قال لي تقيبه. لا ما تستعملش هاد المصطلحات في القناه ديالي. واش بغيتي يستعمل ترمه، خلزه، زك، حفره، اش بغيتي يستعمل؟ هي داك ام ضحى، ماشي ابو ضحى، ام ضحى. انت ما حشمتيش بالراكشي غادي يعلم البيضاوي، يعلم ليه الاخلاقيات ويعلم ليه الدارجه ديالو. لا هذاك انسحب ديك الكلمه، وانت اللي دخل عندك انسحب، ما ديرش هذا. اشنو هو؟ والله ما سد القناه ديالك، ما مدخل والو، فاضح الدنيا. عندك 2 كليات يتفرجوا فيك وفاضح الدنيا. لكن لا حدك تنقول لك من هنايا هذاك المستوى ولا المحتوى اللي عندك راه ما ياكلش ليك داك الحس. خوتي لاله فاطمه شكرا، سيتي لاباس بخير، الله يطول عمرك الدكتور. وكاين غير دكتور واحد في المغرب، لان هذا علاش هذاك الدكتور عطيه السميه ريزيدنت دكتور في الشانو، بحال عطيها لي مشي دخلوا دائما ديروا. ما كاينش دكاتره اخرين يدخلوا ويتكلموا معاك في القناه. وما ستي بدري قلت لي دخلوا دائما ديروا. ما كاينش دكاتره اخرين يدخلوا ويتكلموا معاك في القناه. وما ستي بدري قلت لي حيد نسحب ديك الكلمه. ما الكلمه شنو اللي قال لك؟ تقبه كاينه في اللغه العربيه، يطخبوا، هذا يطخب الجميع. ها هذا علاش يصلح؟
هنا يطيبوا العجلات ولا شكون البكرات واش ندي. فهمتي كيفاش؟ انا نقول لك انا هذيك المره على هشام الصلحي، دابا غنتكلم على اسمه هذا مروان لطفي، الاخ في برلين في المغرب، في برلين فين جات؟ مغربي في برلين. ولي هاد الديكتاتوريه، وانت بغيت تبدل مراكشي بغى يقول بيضاوي كيفاش يتكلم، اش من كلمات غادي يستعمل. لعنة الله عليك في هذا اليوم الاثنين، ما حشمتي ما راعيتي. ولي قال اخلاقيات هشام الصلحي، حقا تيدخل ولا كان يدخل، جاب الله باش جبد هذا ورا لك بهاكا، قال لك هاكا ما تسوى. معليش غير جبدنا هذا وصافي. مش هذا مغربي في برلين شويه يدير هنا، غير هذاك ما تبسش على الناس الدار البيضاء، هذيك هي اللغه ديالو. ياه غادي نرجع نتحرك على نص ساعه، غادي نرجع في الساعه ديال الرجوع. صافي ماشي. ندير لكم السير فراي ومن بعد غندير معاه الصوص ونحطو كغارنيتور لهذا كلشي. هذا الشيء اللي كاين. دابا غادي نتكلم معاكم. يلا سي لاتينو، ورك اخويا، ورك شاركوا، كبسوا معنا، الله يرحم الوالدين، كبسوا، دعموا القناه. راه سقتوني، هودوني القسم التحتاني على قبل الفيديو. انا درت هذا الفيديو درته في اللايف في تيك توك، بلي انا غادي ندوزو في اليوتيوب. داكشي ما فيه نبقى نصور. وعرفتي هاد 3 ايام اللي فات ما كانش عندي التليفون، قلت لكم في الطريق. ودابا الحمد لله ما كاين التليفون. يلا رجعنا. فالي هذا الاخوان دعموا القناه، راه سقط، راه كنا في السي ان، دابا رجعنا للسي 2. بدي ما سقطنا عليكم نتوما. لا غبرت عليكم هذا 4 ايام، توحشتوني وما كاين والو. ايوا دابا دعمونا، وركوا عطيو، صيفطوا لنا الرايات، صيفطوا لنا الفلوس، صيفطوا لنا البريسلت، صيفطوا لنا كلشي. هذا غير حاج درت هذا درتو باش هذاك المغربي اللي عنده القناه ديال ام ضحى، واحد المراكشي تما، واحد البحلاس، تيبغي يقري عباد الله، تيبغي يقري البيضاويين اللغه ديالهم. قال لي ما تقولش تقبه، هو بدل السميه ديال تحفه، قال لي تحليفه، لا تو زبيطه. انا ماشي سوقي، لانني انا هنايا وانتم لهيه. صيفطوا لنا الديامون، صيفطوا لنا الفلوس. صيفط لك مصيبه عصبه، خشى فكرك هاي عندي هنا، خشى ندير. صيفط الحبيب، راه عرفتي هاد البرنامج الان جاك. عرفتي هاد البرنامج الزبي تقام عليه بفلوس. دابا انا خسر الفلوس باش ندير لكم برنامج اللي غادي يفرحكم ونعطيكم واحد الخبره كلينير شي ديال الطبخ. شحال من شاف شفتو في المغرب باقي يطيب الزبوبه، تيفسر لكم كيفاش طيبوا الزبوبه. ما عدا انايا ديك المره طيب لكم القلاوي، واليوم انا طيب لكم الزبوبه. ولكن هاد لاميتود اللي قلت لكم تطلب الوقت، وانا ما عنديش الوقت. داكشي علاش هو هذا الزب حاشاكم، خصكم ديروه في الماء وطيبوه 4 السوايع 5 السوايع، تيولي بحال شي واحد شارف. ندير هذا عجل باقي صغير، وهذاك ديال ديك القاصح. ايوا دابا حنا خصنا نطيبوه، اما طيبوه في الماشينه بابور ولا طيبوه في ديك كوكو ديال كوكو بار ساعه. سير انا شكرا جاك، شكرا سير جاك، فهمتي. فالي هذا الشيء اللي وريتكم غير باش نبين لكم، راه داكشي راه ما طايبش، فهمتي. راه خصو يطيب 4 السوايع، ديروا في هذه في الفيلو بيستري، وعاد ديروا ثاني غوتي باش ياكلوا بحال
ماشي تشيبولاطا، زيبولاطا تشيبولاطا كيزبل، فهمتي. فلهذا هذا ماشي كوش، انا غير وريتكم كيفاش هذا كيفاش طيب الزبد ديال العجل، كيفاش طيبو، ولكن راه ما طيبتوش لان تيطلب 4 سوايع. ما عنديش في البرنامج 4 سوايع، لا ما عندي ما ندير. قولوا لي واحد كتب لي من مرساي المدني، شكون؟ انا يوسف المدني. اش داكشي عندك اخويا؟ قال لك واحد يصيفط لي الزب في الواتساب، اخويا صيفطو ولا خشي بكرك، ماشي تخيل، ما عليناش هذا. اللي بغى يصيفط شي زب طيبوه عندكم بدوركم، طيبوه واحد 4 سوايع، عاد صيفطوا لي ندير به شي سبيسيالي. الله يعمر هذا، الله يعمر اخويا، الله خالد صادر. ايوا هادشي تنقول لك حنايا، تنقول لك المراكشي، هذاك المراكشي انا ماشي عنصري، غير ما نبغيش نحمش المراكشيين كيما نفهمها. الاخ انسحب هذيك الكلمه، انسحب ديك الكلمه ديال ديستي، انسحب ديك الكلمه. ولكن انت في المغرب ما ديرش اليوتيوب، ما تبقاش تكلم على السياسه، تخص كرك، لان غادي يجمعوك، فهمتي. فلهذا خلي داكشي ديال السياسه خليه لنا حنا دابا نجي نشجعوك القناه ديالك ونتكلموا، دير لنا السنسورشيب او دير لنا المراقبه، والمراقبه ما درتها حتى الدوله، ونتكلموا دير لنا السنسورشيب او دير لنا المراقبه، والمراقبه ما درتها حتى الدوله، والراقبه هذوك اللي عندك تما. تحيه خويا هشام، تحيه لك، اهلا وسهلا، اهلا زومبو سوسو المجاله. طيب لينا عمي طبول تو غادي نقولها للكزار، لان هذيك المره طلبنا المراكشي طلب مراكشي، والمراكشي طلب جزائري، والجزائري الله يكثر خيره خوا جاب لي هذا الزبد. دابا غادي نقول ليه جيب لي طبون، دابا المراكشي تسمع فيا، اقول لك الجزائري الله يكثر خيره الا لقى شي طبون يصيفطوا لنا، يعملوا في الفريكو يجيبوا باقي بحال داروا لي الشبه، ما عليناش. فلهذا صيفطوا لنا حنايا هنا تحت اشارتكم، وكندعموا القناه، لان هذه القناه هاد 4 ايام ملي غبرت القناه طاحت، ما كاين والو، ما كاين والو، طاح. كنا في سي 1 دابا طحنا للسي 2. ايوا دابا مع انتم ما تدعموش، غير مره كيتحاسق على خوه، كلشي بغى يشوف الزبد ويقول واحد ما بغى يخلص. حاب لكم هادشي ديروا في المغرب، تبغي تصيد مغربيه وما عندكش فاش تدور معاها، ايوا شي البساله هادي. دابا انت باغي تتفرج في الزبوبه وباش تدعم القناه، دعموا القناه، نعرض الله عليكم. شنو اليوم الاثنين بحال ناس الصالحي، انا قالت لي وحده في الميريكان شي سبيك جود انجلش، قالت لي از جاربيج، وانت تقولي لي جاربيج، حنا نقول لك انت نقول لك بيس اوف شيت، فهمتي. قال لك لي زانتيليكتيال هادو الكلاب ما تتكلموش على بنادم. ايوا انت كلابه ما تتكلمي على اسمه المديمي، تتكلمي عليه على خاطر تقولوا لي الزبل، وانت ما شفتيش شي واحد يقول لك بيس اوف شيت، تتكلم ب سبيك انجليش از جاربيج. نقول سير لعبي مع قرالك من البساله، وخلي عليك المديمي في افتقار جاربيج. دابا انت كونتراديكتي راسك، هادي تقول الناس اللي ما تفهموش هما اللي يسبوا بنادم، وانت وحده منهم. انت بقيتي تقولي لي هذا توب كلاس، يقول له هذا الميدل كلاس، لا هو كلاس يتكلموا بنادم، وانت بقيتي تتكلمي في بنادم انت براسك، فهمتي. ايوا قال لك شنو بريتش وادي وما عرفتش ولا بالانجليزيه واحد المثال. ايوا بدي بخير تفهمي علينا ايزي جاربيج، وما كاين جاربيج قد لك انت بيس اوف شيت. معليش ما نبقاوش نتكلموا بالانجليزيه اليوم، حنا الامريكانيه ولا اليانكي. دعمونا ديروا على وجه الزب، مسكين يقطعنا دابا وتكرفسنا عليه ديال العجل. ديروا سيدوا لنا لي كادو، سيدوا لنا البريس، سيدوا لنا الطربوش ديال كيت كوت، سيدوا لنا الطربوش ديال كوبوي باش نبقى نسب مع صحاب الامريكان. قال لك حق هذيك الياس نيوز، هذاك الياس نيوز داك اللي عنده قزيبه في راسو، ديك النهار دار فيه اسمه نور زينو، شبع فيه السبه في ولادو، على الاخر مشى عند اسمه شكرا دابا الياس جا، دابا الحركات تمشى، مشى عندك اسمه داك اللي يقول لي بلاك شي حاجه، بلاك الجوكر باك ماشي الجوكر الياس ما دار وصالحهم. دابا عاوتاني هو بغى يعمل تصالح مع تحفه. ايوا انت الياس عندك قناه محتاج لتحفه،
بقى في صباغته كي راه الصباغه. هو قال لك حنا نقولوا ما عرفتش اللغه ديال تايوان. غنتكلم معاك بالدارجه ديال الدار البيضاء، ديال الخمسينات. خلينا نقلاوها ديال فهمتي ديال اون جونفي ولا ديال بلجيكا. لا نتكلم معاك انا درب السلطان. فهمتي. نقول لك بان ما تيبدل صباغه وجهه غير ولد القحبه. نقول لك واحد هو اللي بقى صباغته، ودابا بدات تبدل. قلنا هذاك دار فيك التصالح دابا تحفه. التصالح مع تصالح خويا عاوتاني مره مع المديمي مع المهداوي، وانتم كلكم درتوا في المهداوي. المهداوي دار دوله. ودابا شكون غادي يتصنت لهم هذا الخبيث وتنوض ديك اسمها اشنو ديك الطبوزيه غادي بركاتو الجوج. قال لك عندها ولاد تيقرا في الانجليز بزاف، ما تيخلصوا الفلوس. اللي باهم عنده باسبور اوروبيان، دخل قبل الفيزا ودخلهم المدرسه. ممكن هذه ولا ما هذه. ولادي تيقراو في الانجليز، ما تيقراو فاكين ايتن، تيقراو في السكول ديال الشعب. معليش باش تكون حنا في القرايه. هذيك الاستاذ زهراش فين تقولي انت الاستاذ زهراش؟ هي ديك فاطمه الزهراء. راه حشمي عليك راك هذيك الطبوزيه المنفوخه. وانت غير كتجوجي. لا عرفتي واش تجوجي؟ انك انت منفوخه، انت مغلفه لابسه باش. قال لك واحد الاستاذ زهراج ما عندوش الوقت. ايوا الاستاذ زهراج ما عندوش الوقت، ولكن عنده الوقت باش يمشي يجمع مع دوك الشفاره. شحال باقي ليا في الوقت؟ ما بغيتش نفوت ساعه. ما بغيتش نفوت ساعه. على مين الله يرحمه. سير الله يرحمه. تحية الأخ إلياس. تحية. شكرا سي إلياس. الله يطول عمرك إن شاء الله على دعم القناة. شكرا خويا إلياس. ملي غادي نعملك واحد التكوين ونسيت لك هادو دعمونا. واه المغاربه دعمونا. راه عرفتي راه الزب غالي، باش تشري الزب ديال العجل راه غالي فهمتي. ومعليش ما نقولش كلمه على الزب العجل صافي. دابا حنا قلتو دابا باغيين نطيب لكم طبون. غادي نطيب لكم طبون. قولوا لي اش باغيين انتي. غير ما بغيتش توقع شي ازمه شي يقول لا دور زب واحد قال لك انا مستبران. لوح صدق علينا مستبران فيك الهضره. شكون؟ اهلا ساره يونايتد كينغدوم. نايس تو سي يو ساره. سهلا وسهلا. اهلا ساره. زكريا ما فيك ولا هضره. هذا شكون هذا كينغ؟ كينغ وصيت لي شي تاج. صيب لي التاج هذاك الكينغ. وصيت لي التاج رئيس الجزائر. رحت قاونت رئيس الجزائر تصد عليك الرينا. دخلوني في السياسه وانا ما نعرفش كاع السياسه فين جات. لا العربي اسبانيا. الله العربي اسبانيا. الله اهلا ساره. واحد قال لك بالعربي هما بدي يسيدوا بعضياتهم. كازابلانكا اهلا وسهلا. يا شنو كازابلانكا كيريبوا فيها. تيريبوا لهم الديور تيطلب 100 مليون تقول لهم هاكو 9 المليون سيروا شريو بها السكن الاجتماعي. واش التقوالي. هادي غزه ما غزه. عندنا غزه في الدار البيضاء غزه. تسطوا عليك الله يرحمكم. خليني الله يرحمك. خليني نحترمكم. خليني اش كاين باش واش طاب. تيبقى طيب هادشي. لا صافي نكملوها. العمليه المره الجايه عاوتاني نستعملوها ياك باش تفرجوا فيه ما تفرجوش. ودي الخير سمحوا لي عندي قلنا لكم هادشي اللي شفتوه راه ماشي هذا راه ما طيبش فهمتي. مع ذلك نكسنا ديال السبع تاكلوا. ندير هذا بينا لكم كيفاش غنديروا. هذا هو الاولانيه. لا هشام بنيدوم. الله على بنيدوم. ديال بنيدوم داز الايام ديالها فهمتي. قلت لك اسمو خصكم طيبوا 4 السوايع في الماء 4 بالبصله والفوي دو لوريي. داك ورقه سيدنا موسى عيسى بحال فيهم نعاودو طيب 4 السوايع باش يلاه يرتاح. معاك ساعه قطعوه وديروا بين اللبن فهمتي. ولا ديروا بحال ديروا في الكاميله. ديروا بحال داكشي ديال الاوسوبوكو. اوسوبوك تعرفوا الاوسوبوك هذه ديال تعملوا بداك الرجل الشين. لا شكون هو هذا؟ لا بابلو اسكوبار. خرجوك من الحبس مازال. بابلو اسكوبار. ماشي هو اللي كان مجوج مع ديك الطبوزيه المنفوخه. معناش رفعات نزلت. قال لك
الله الله على هذا السؤال هذا كواري بقيت ماشي هو اللي كان مجوج مع ديك الطبوزيه المنفوخه معناش رفعات نزلت قال لك الله الله على هذا السؤال هذا كواري بقيت لك اجاك شي خويا 10 صافي صافي اسمع لي الدراري عندنا 10 دقائق ونقول بحال هادي يلاه شوف انا عطيكم 10 دقائق وغادي نقول بحال هادي فهمتي ما تصدعوش ليا كري الله يرحم باكم ما بغيتش تبرعوا ما تبرعوش قال لك هتلر هتلر هو ذاك المغربي في برلين هذاك راه هتلر هذاك ساعه اخر سكتوا الباع قال لي انسحب ديك الكلمه ما تبغيش تستعملها لي في القناه ديال راه تقوي من القناه عندك الله يلقى لي درويش شكون الله كنت انا نوريك اش تسوى ديك الساعه اه اه هذاك واحد صدعتينا بفهمه شكون هذا شكون هذا شي الماني ولا من بلجيكا هذاك واحد صدعتينا بفهمه شكون هذا شكون هذا شي الماني ولا من بلجيكا يا هذاك ريتينو اما كتزبي ما كتخسر الهضره سي بيع الكيف راه خلاكم الحريه تبيعوا الكيف تصدع عليا كرهنا ورينا الوصفه كيف طلعت غنوريكم علاش شنو هو عاوتاني لا بيلا انا محمد سالم انا لا بيلا سالم الحاج علي امين هنا يا المكناسي لا دخل فين كنتي غابر فاس معناش زي ماست قلنا لكم ما زعمونا دعموا القناه اعطينا غير باش نخلصوا هاد الزب فهمتي الزب راه غاليه فهمتي عطينا الله يرحمك عطينا فهمتي دابا هانتوما شوف هانتوما دابا هذا غادي نقطعهم وغادي نطيبو مازال غادي نطيبو باش نديرو واحد الكاسرول بحال ديك اوسوبوكو فهمتي معناش ماشي اوسوبوكو زبو بوكو معناش هانتوما شتيها ملي كتي بول شتوها شتي التقبه شتي التقبه بناتي تشوف فيها شتيها فين تيبول هذيك التقبه فاش يبول انا غنوريكم الوصفه نشوف هذا هانتوما تشوفوا هادو هما بحال هكا غادي يخرجوا فهمتي هادو دير لاصوص تعضهم ولكن خصك طيبهم قبل مع السماء باش يوليو رطاب فهمتي لان هذا قاصح فهمتي الله يكون في العوان فهمتي راه عرفتي كيفاش هذا فهمتي هذا تولي بحال هكا صافي ودير مع دوك العوان ديال هذاك دير لاصوص وشحال باش يغمسو صافي وهادو ها نتايا راني شوف تدير معاهم شويه ديال الكارنيش ها هو الكارنيش هادو صافي هو هذا
هو هذا الاخوان، شكرا على متابعة. اسمحوا لي ما تكلمتش معكم بزاف، لانني بغيت نضرب عصفورين بحجره. داكشي علاش درتو في تيك توك، ومن بعد غادي نحولو اليوتيوب، لان اليوتيوب هذا ناخذ فيه والو، اليوتيوب والو باقي منعني عليه هذا. قال لي واحد في ساكن اخويا في كانت. هو هادشي اللي كاين الاخوان. انتم شوفوا، احنا لبينا لكم الدعوه ديالكم. انتم كلكم باغيين زب العجل. طيب لكم زب العجل فهمتي. فلهذا هذه كان معكم يا الاخوان. صافي انا غادي نسد. دعموا القناه بلا ماشي دعموا القناه. راه كنا في السيبوان طيحونا، سقطونا. سقطت لاني ثلاث 4 ايام ما كنتش معاكم في اسمو في اللايف. هما يسقطوني والله الحرام. واليوم ما نتكلمش معاكم بزاف وما دعمتوناش. دابا جينا خاسرين فلوس ديال زب العجل باش نطيبوا لكم، خسرنا الفلوس، ما ربحنا معاكم والو. شتي قال لك تسلم على مروكي تخسر خبزه. فلهذا غادي نختم اسمو الفيديو ديالي بواحد النصيحه لهذاك ام ضحى، باش يبقاش يفهم على عباد الله، وعلى بالاخص الناس اللي يحترم اللهجه ديال المغاربه. وكثيرين كانوا بيضاوى عندهم لهجه خاصه، ماشي انت يا مراكشي لا تفهم عليهم، لا ماشي المصطلحات لا. هذه تقبل ما نقبلوش في القناه عندنا. واش بغيت تقبل خرزه، تقبل زك، تقبل حفره، تقبل ترمه. قال لك تقبى صافي. لا ماشي مصطلح. قولي تولحفه. واش من تولحفه؟ بيض التولحفه في كاين كلمه تولحفه في كاينه اشمل ديكسيونير مشيت حنا نتعلموا لها. فلهذا ديك المره قلنا لك مع هشام الصلحي، قلت لي حيد السي اي دي، ماشي السي اي دي، تقول انتم دي اس تي، حيد دي اس تي. اش مال دي اس تي؟ هذاك برانش ديال البوليس مالك عارفينها. لا ما تقولش في القناه. عاوتاني قال لي قالوا لي 4 ناس يتفرجوا فيك، قلت لي حق المتفرجين ما بغاوكش تكني قدامهم، واش يكنفوكم. سير تموت من هذا المنظر فهمتي. بغيت دخلنا في نزاع بلا ما تجبد سميتي، بلا ما تجبد، غير يقول لهم واحد تيقول تيعرفوني فهمتي. راه كاين 198 الف تتابعني فهمتي، ماشي تابعه الناس اللي يتفرجوا. فشنو المشاهده قليله؟ المشاهده ما نشريهاش انايا، ما نشريهاش. انا فرحان ب 5000. شوف الفيديوهات ديالي، راه كاين الفيديوهات اللي يلحقوا 400 الف. ودخل تيك توك وشوف شحال نجيب. غير هادو مع هادو كاينين هادو الكلاب بحالك. هاد الكلاب اللي سينيالي عمل بيه شكايه عند اليوتيوب. الله يعاود دير امك وديال اليوتيوب تا هو معاك. قال لك اللي عنده باب واحد الله يسدو عليه فهمتي. سير ترجم اليوتيوب وقولها لهم فهمتي. غادي نشكل به اليوتيوب. بحال قلت مصطلحات. لقيتي داك المغرب ديال برلين ظريف. كون كان نقول نوريك اش من كلمه غادي نقول لك في القناه ديالك. يلا من الاخوان المغاربه، شكرا على صافي. اللي بغى يدعمني بغاش يدعمني يعاود كرو. انا غنمشي بحالتي صافي. يلا غادي دابا نغوض على المراكش، يجي يعمل لافيسيل ونمشيو نسكرو مع راسنا. نسكرو ناري كون سكت قدامك ونقول ناري كافر. وذاك الفيزازي ذاك العالم هذاك اللي عنده اللحيه قال لهم السكر ماشي هذا. انا جيحان، شكرا جيحان. قال لهم هذو السكر ماشي هذا، ماشي كفار. الكفار هما نتوما المسلمين المنافقين نتوما. اما السكيري ها هو واحد اكبر عالم في المغرب قالها لكم، هذاك اللي كيدوز الحبس هذا قال لهم السكر ماشي كفار.